بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس، وهنكمل قراءة اقتباسات من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري فيما يخص خلاف الآباء حول قانون الكتاب المقدس. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي وبالنقد الكتابي بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. المرة اللي فاتت قرأنا بعض الكلام ليوسابيوس القيصري نفسه، واحنا قلنا ان في ساعات يوسابيوس القيصري سيتكلم بلسانه هو وهيحكي اللي هو يعرفه فيما يخص قانون الكتاب المقدس، وفي بعض الأحيان يوسابيوس القيصري هينقل آراء بعض الآباء الأوائل حول قانون الكتاب المقدس. المرة اللي فاتت قرأنا كلام يوسابيوس القيصري نفسه، كان بيتكلم عن ان بطرس الثانية مش ضمن الأسفار القانونية، وكان بيتكلم عن ان في بعض الناس شككت في رسالة بولس إلى العبرانيين، لأنهم قالوا إن مش بولس هو اللي كتب رسالة إلى العبرانيين، فبالتالي هذه الرسالة ليست ضمن القانون أو هي رسالة متنازع عليها. وبعدين تكلم عن رسالة الراعي لهرماس، وقال إنها معترف بيها وإن هي بتقرأ في كنائس كثيرة، وإن هي من ضمن الأسفار المتنازع عليها، في بعض الناس بتقبلها وبعض الناس بترفضها. النهاردة هنكمل كلام يوسابيوس القيصري نفسه عن الأسفار القانونية. كلامه ده موجود في الصفحة رقم 117 في الكتاب الثالث الفصل 16. بيقول: وتوجد بين أيدينا رسالة لإكليمندس، هذا معترف بصحتها، وهي طويلة جدا وهامة جدا. رسالة إكليمندس الروماني في تقريبا رسالة أولى ورسالة تانية، والرسالتين دول رسالة إكليمندس الروماني موجودة ضمن المخطوطة السكندرية. فبالتالي زي رسالة الراعي لهرماس، في عندنا بعض نسخ الكتاب المقدس القديمة بتحتوي على هذه الرسائل اللي كان متنازع عليها، موجودة في نهاية المخطوطة السكندرية. هنا بيتكلم عن رسالة لإكليمندس كتبها باسم كنيسة روما، فهي رسالة إكليمندس الروماني. بعض الآباء قبلوا هذه الرسالة ضمن الأسفار القانونية، وبعض الآباء لم يقبلوها. طب هل في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي عندنا حاجة اسمها رسالة إكليمندس الروماني؟ مش موجودة. طب هل هي كانت موجودة في نسخ للكتاب المقدس قديمة؟ أيوة، هي موجودة في المخطوطة السكندرية. فبالتالي هو بيقول، يوسابيوس القيصري بيقول معترف بصحتها. معترف بصحتها يعني فعلا كتبها إكليمندس الروماني، وهي طويلة جدا وهامة جدا. وبعدين بيقول إيه؟ ونحن نعلم أن هذه الرسالة كانت تستعمل في كنائس كثيرة في العصور الماضية ولا زالت. يعني دي علامة من علامات قانونية الكتاب، إن هذا الكتاب بيستخدم في الكنائس في العصور الماضية ولا زالت. يبقى احنا كده بنتكلم عن سفر جديد غير موجود في الكتاب المقدس دلوقتي، معترف بصحتها بالنسبة ليوسابيوس القيصري، وكانت بتستعمل في الكنائس ولا زالت في زمن يوسابيوس القيصري. رسالة إكليمندس الروماني. اقتباس آخر ليوسابيوس القيصري في الصفحة رقم 126 الكتاب الثالث الفصل 24 الأعداد 17 و 18. بيقول: أما عن كتابات يوحنا فإن إنجيله ليس هو الوحيد الذي قبل الآن وفي العصور السابقة بدون نزاع. إنجيل يوحنا إنجيل من الأناجيل الأربعة: متى، مرقس، لوقا، يوحنا. فإنجيل يوحنا هو الإنجيل الرابع. طيب هل عندنا كتابات أخرى منسوبة ليوحنا في الكتاب المقدس اللي ما بين إيدينا دلوقتي؟ المفروض عندنا إنجيل يوحنا، وعندنا رسالة يوحنا الأولى والثانية والثالثة، وبعدين في عندنا رؤيا يوحنا اللاهوتي. في نقطة عايز أوضحها ما وضحتهاش قبل كده فيما يخص نسبة الأسفار لهذه الأسماء أو لهؤلاء الأشخاص. في عندنا الحالات التالية: في عندنا بعض الأسفار المفروض في الأصل هي كتابات مجهولة. كتابات مجهولة يعني إيه؟ يعني هذه الأسفار لا تحتوي على إشارة داخلية
إلى من هو الكاتب. فبالنسبة للأناجيل الأربعة، لو احنا قرينا نص الأناجيل الأربعة من غير العنوان اللي مكتوب عليه إنجيل متى، نص الإنجيل نفسه مش هيعرفنا مين اللي كتب. فهذه كتابات في الأصل مجهولة. وبعدين في كتابات تانية، كتابات بتدعي إن فلان هو اللي كاتبها، زي مثلا بعض الرسائل فيها إشارة داخلية ان مثلا دي رسالة كتبها بولس لفلان. فبالتالي في عندنا كتابات مجهولة لا تحتوي على إشارة داخلية إلى الكاتب، وعندنا كتابات تحتوي على إشارة داخلية إلى الكاتب. طيب الأسفار التي تحتوي على إشارة داخلية إلى الكاتب هي حالة من ثلاثة: يا إما هذه الإشارة صادقة واللي بيدعي ان هو كاتب هذه الرسالة على سبيل المثال هو فعلا اللي كتبها، فيبقى هذا الادعاء صادق، يا اما هذا الادعاء كاذب. هذا الادعاء كاذب بمعنى ان في شخص حاول يقنع القارئ ان هو فلان لكن هو بيكذب، يبقى ده كلام مزور، هو بيدعي ان هو شخص معين لكن هو كذاب. دي الحالة التانية. الحالة التالتة ان في تشابه اسماء. تشابه اسماء يعني ايه؟ يعني مثلا هذا السفر بيدعي انه كتبه واحد اسمه يوحنا، لكن هو ما قالش انه هو يوحنا الحبيب او يوحنا تلميذ المسيح، لكن الناس افترضت ان بما انه قال ان الكاتب واحد اسمه يوحنا يبقى هو يوحنا المشهور، يوحنا الحبيب، يوحنا تلميذ المسيح. فبالتالي يا اما الاسفار مكتوب عليها اسم اللي كتبها يا اما مش مكتوب، بادعاء داخلي النص نفسه بيحتوي او ما بيحتويش. ما بيحتويش يبقى الكاتب مجهول، محتاجين ندور على ادلة خارجية تثبت بالدليل هو مين اللي كتب هذا السفر. طب لو هي بتدعي يبقى عندك احتمال من ثلاثة: الاحتمال الاول ان ادعاؤه صادق، الاحتمال الثاني ان ده كتاب مزور وادعاؤه كاذب، الاحتمال الثالث ان اسمه فعلا صحيح لكن حصل تشابه اسماء، هو بيقول انا اسمي بطرس او يوحنا او كذا، وبعدين الناس افترضت ان هو يوحنا الفلاني رغم ان السفر ما بيعطيش تفاصيل بكده. طب انا بقول الكلام ده ليه؟ لان احنا عندنا اكتر من سفر منسوب ليوحنا. انجيل يوحنا هل يحتوي على تصريح داخلي بمين اللي كتبه؟ لا، مفيش تصريح داخلي في انجيل يوحنا بان يوحنا تلميذ المسيح هو الذي كتب هذا الانجيل. طب وبعدين عندنا 3 رسائل منسوبين ليوحنا، وبعدين عندنا سفر الرؤيا. سفر الرؤيا مكتوب عليه ان كتبه واحد اسمه يوحنا الشيخ. يوحنا الناس بتفترض ان يوحنا كاتب سفر الرؤيا هو نفسه يوحنا كاتب الانجيل، هو نفسه يوحنا كاتب الرسائل ال3. فبالتالي دي مشكلة. لما احنا جينا قلنا ان علشان خاطر نثبت ان الكتاب ده قانوني لازم يكون منسوب لرسول من رسل المسيح، فبالتالي لازم نكون عارفين الشخص الكاتب ونقدر نثبت ان هو عنده سلطان، ونقدر نثبت ان هو فعلا اللي كتب هذا الكتاب. فبالنسبة لإنجيل يوحنا او الكتابات المنسوبة ليوحنا، في 5 كتابات منسوبة ليوحنا، يبقى لازم نعمل 5 دراسات او 5 ابحاث. هل الانجيل ده كتب يوحنا التلميذ؟ وهل يوحنا التلميذ ده اصلا عنده سلطان؟ يبقى انت هتعمل بحث واحد او دراسة واحدة: هل يوحنا تلميذ المسيح فعلا عنده سلطان؟ وبعدين هل هو كاتب الانجيل؟ هل هو كاتب الرسالة الأولى؟ هل هو كاتب الرسالة الثانية؟ هل هو كاتب الرسالة الثالثة؟ هل هو كاتب رؤيا يوحنا اللاهوتي؟ فهنا بيقول: أما عن كتابات يوحنا فإن إنجيله ليس هو الوحيد الذي قبل الآن وفي العصور السابقة بدون نزاع، بل أيضا رسالته الأولى، ولكن الرسالتين الأخيرين متنازع عليهما. وأما عن سفر الرؤيا فإن آراء أغلبية الناس لا تزال منقسمة، ولكننا في الوقت المناسب سنفصل هذه المسألة أيضا من شهادة الأقدمين. يبقى هو بيقول كتابات يوحنا في عندنا إنجيل، بس مش هو ده الوحيد اللي معلهوش نزاع. الآباء قبلوا الإنجيل وقبلوا رسالته الأولى.
طب وبعدين ما احنا عندنا رسالته التانية والتالتة ورؤية منسوبة ليوحنا، ايه النظام في الثلاث اصفار دول؟ فقال لك لكن الرسالتين الاخيرين متنازع عليهما، يعني في بعض الاباء بيقبلوها وبعض الاباء بيرفضوها. واما عن سفر الرؤيا فان اراء اغلبية الناس لا تزال منقسمة، في ناس بتقبلها وفي ناس بترفضها، وهو بيقول هيفسر في هذه المسألة فيما بعد. يبقى بالتالي في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي في 5 أسفار منسوبة ليوحنا: إنجيل ورسالة أولى ورسالة تانية ورسالة تالتة ورؤية. هو يوسابيوس على في زمنه بيقول إنجيل ده غير متنازع عليه، الرسالة الأولى غير متنازع عليها، لكن الرسالة التانية والتالتة والرؤية متنازع عليها، في ناس قبلتها وفي ناس رفضتها. في بقى في الصفحة رقم 127 الكتاب الثالث الفصل 25 العدد 1-5 كلام تفصيلي يوسابيوس القيصري بيشرح فيه بالتفصيل رأيه فيما يخص قانون العهد الجديد. بيقول: وطالما كنا بصدد البحث في هذا الموضع فمن المناسب أن نحصي كتابات العهد الجديد السابق ذكرها. وأول كل شيء إذن يجب أن توضع الأناجيل ال4، يليها سفر أعمال الرسل، بعد هذا يجب وضع رسائل بولس، يليها في الترتيب رسالة يوحنا الأولى التي بين أيدينا، وأيضا رسالة بطرس. ركزوا معايا هنا كويس قوي. المفروض لما احنا بنتكلم عن قانون العهد الجديد، العهد الجديد اللي ما بين ايدينا دلوقتي 27 كتاب، بيبدأ بالأناجيل ال4 وبعدين أعمال الرسل وبعدين رسائل بولس اللي هم المفترض ان هم 14 رسالة، وبعدين عندنا رسالتين لبطرس و3 رسائل ليوحنا، وبعدين عندنا رسالة ليعقوب ورسالة ليهوذا، وبعدين عندنا سفر الرؤيا. فبالتالي 4 أناجيل وسفر أعمال و14 رسالة بتوع بولس و7 رسائل اللي هم بيسموها الرسائل العامة أو رسائل الكاثوليك. ال7 دول اللي هم 2 لبطرس و3 ليوحنا و1 ليعقوب و1 ليهوذا، وبعدين عندنا سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي. فهو هنا يوسابيوس القيصري بيوضح ان من ضمن كتب العهد الجديد الاناجيل ال4. ولما بنقول الاناجيل ال4 رغم ان هو ما فصلش هنا في هذا الموضع، لكن معروف ان هو يقصد متى ومرقس ولوقا ويوحنا، وبعدين اعمال الرسل سفر اعمال الرسل. هنا بيقول وبعد هذا يجب وضع رسائل بولس، يبقى احنا بنفترض ان هو قبل ال14 رسالة بما فيهم العبرانيين، رغم ان هو يعرف ان الرسالة الى العبرانيين عليها خلاف. وبعدين بيقول يليها في الترتيب رسالة يوحنا الاولى، ما ذكرش التانية والتالتة. وبعد كده بيقول وايضا رسالة بطرس، وهنا بنفترض انه يقصد الاولى، ما ذكرش التانية. بعد ذلك توضع ان كان ذلك مناسبا حقا رؤيا يوحنا. فهو بيقول في عندك 4 أناجيل وأعمال و14 رسالة لبولس، رسالة واحدة ليوحنا، رسالة واحدة لبطرس، وبعد هذا يوضع إن كان مناسبا حقا. يعني هو ما زال بيتكلم على إن السفر ده عليه تشكيك كبير، رؤيا يوحنا التي سنبين الآراء المختلفة عنها في الوقت المناسب. يبقى كده العهد الجديد بالنسبة ليوسابيوس القيصري كام سفر؟ 4 أسفار وأعمال، يبقى أنت كده عندك 5 عليهم 14، يبقى احنا بنتكلم في 19 سفر. وبعدين رسالة يوحنا 20، ورسالة بطرس 21، ورؤيا يوحنا إن كان ذلك مناسبا حقا، يبقى أنت عندك 22 كتاب. ده قانون العهد الجديد بالنسبة ليوسابيوس القيصري. طب هو ترك أنهي أسفار؟ ترك يوحنا الثانية والثالثة وبطرس الثانية ويعقوب ويهوذا، 5 أسفار. 27 ناقص 5 يبقى هو قبل 22 سفر. ده قانون العهد الجديد بالنسبة ليوسابيوس القيصري. بيكمل وبيقول هذه إذن هي جميعها ضمن الأسفار المقبولة. أما الأسفار المتنازع عليها
المعترف بها من الكثيرين. بالرغم من هذا فبين أيدينا الرسالة التي تسمى رسالة يعقوب ورسالة يهوذا، وأيضا رسالة بطرس الثانية، والرسالتان اللتان يطلق عليهما رسالة يوحنا الثانية والثالثة، سواء انتسبتا إلى الإنجيل أو إلى شخص آخر بنفس الاسم. يبقى هو بيقول في 5 أسفار متنازع عليها ضمن العهد الجديد، وده بيعطينا انطباع ان لغاية زمن يوسابيوس القيصري كأن قانون العهد الجديد كان بيدور حوالين 27 سفر دول. قبل كده كان في زيادة او نقصان، لكن لغاية زمن يوسابيوس القيصري اواخر القرن الثالث بداية الرابع واضح ان الاسفار التانية بدأت تتساقط، كانت بتتنافس ان هي تدخل العهد الجديد، لكن خلاص كأن لغاية زمن يوسابيوس الصراع كان حوالين 27 سفر دول. في 22 او 21 كان خلاص كأن الصراع اتحسم وان دول مقبولين، اللي هم ال4 اناجيل والاعمال و14 رسالة لبولس، وبعدين رسالة يوحنا الاولى وبطرس الاولى. الرؤية كان متنازع عليها، ويوسابيوس القيصري بيقول إن كان ذلك مقبولا حقا. وبعدين بيقول طب باقي الأسفار اللي كان متنازع عليها رغم إن في كتير قبلوها وفي برضو ناس رفضتها، بيقول رسالة يوحنا الثانية والثالثة ده لو كان فعلا يوحنا الإنجيلي هو اللي كتب هذه الأسفار ولا شخص بنفس الاسم. يبقى هو بيشير إلى إمكانية ان الاسفار دي محطوط عليها اسم معين او بتدعي ان فلان هو اللي كتب هذه الاسفار، لكن احنا مش متأكدين هو فلان ده الشخص المشهور يوحنا الانجيلي ولا شخص تاني بنفس الاسم. وبعدين يبقى عندك يوحنا الثانية والثالثة لو كان كتبهم يوحنا الانجيلي او شخص بنفس الاسم، وبعدين عندك رسالة بطرس الثانية، وبعدين عندك يعقوب ويهوذا. 5 أسفار متنازع عليهم. وبعدين بيقول وضمن الأسفار المرفوضة يجب أن يعتبر أيضا أعمال بولس وما يسمى بسفر الراعي ورؤيا بطرس، ويضاف إلى هذه رسالة برنابا التي لا تزال باقية، وما يسمى تعليم الرسل الديداخي، وإلى جانب هذه كما قدمت رؤيا يوحنا إن كان ذلك مناسبا، التي يرفضها البعض كما قدمت، لكن الآخرين يضعونها ضمن الأسفار المقبولة. يبقى هو يوسابيوس القيصري لغاية النهاية كان عاوز يحط رؤيا يوحنا ضمن الأسفار المرفوضة. وخلي بالك كل هذه الأسفار في وقت من الأوقات كان متنازع عليها، كان في ناس بتقبلها وكان في ناس بترفضها. مع الوقت بقى في أسفار مقبولة وبقى في أسفار مرفوضة وبقى في أسفار متنازع عليها. فيبقى لغاية زمن يوسابيوس الأسفار المقبولة الأناجيل ال4 وأعمال الرسل ورسائل بولس ال14 ورسالة بطرس الأولى ورسالة يوحنا الأولى، دول كانوا أسفار مقبولة لغاية زمنه، ما كانش في حد بيشكك فيهم. وبعدين كان في أسفار مرفوضة، خلاص الناس وصلت لقناعة ان دي أسفار مرفوضة، رغم ان على زمن يوسابيوس نفسه هو بيقول ان بعض الأسفار ما زالت كانت تقرأ في الكنائس، زي رسالة كليمندس الروماني وزي رسالة راعي هرماس. وكان على زمنه لان هو كان معاصر لمجمع نقيا سنة 325 في نسخ من الكتاب المقدس كانت بتضع هذه الأسفار من ضمنها المخطوطة السينائية فيها رسالة برنابا وفيها رسالة راعي هرماس، والمخطوطة السكندرية فيها رسالتي كليمندس الروماني. يبقى رغم ان هو بيقول دي مرفوضة في رأيه، خلاص المفروض نتفق انها مرفوضة، الا ان في ناس كانت بتقبلها. هو بيقول رؤيا يوحنا المفروض تكون مرفوضة، رغم ان هو بيقول والله في ناس بتقبلها، ويمكن عشان في ناس كتير بتقبلها انا احطها ضمن القانون ان كان ذلك مناسبا حقا. فالاسفار المرفوضة بالنسبة له سفر اسمه اعمال بولس، وسفر الراعي بتاع هرماس، ورؤيا بطرس، ورسالة برنابا، وما يسمى تعليم الرسل
إلى جانب هذه رؤيا يوحنا. وأنا بقول أعمال بولس يمكن ده مش ناس كتير كانت بتقبله، لكن سفر الراعي ورؤيا بطرس ورسالة برنابا والديداخي ده مش سفر قانوني، لكن إلى اليوم له مكانة عظيمة جدا جدا عند الكنائس التقليدية، خصوصا الكنيسة القبطية الأرثوذكسية. لكن راعي هرماس ورؤيا بطرس ورسالة برنابا عندنا آباء قبلوا هذه الأسفار. هو بيقول هي دلوقتي أسفار مرفوضة، مش مشكلة. وبعدين بيقول وضمن هذه النتيجة يضع البعض أيضا إنجيل العبرانيين الذي يجد فيه لذة خاصة العبرانيون الذين قبلوا المسيح، وكل هذه يصح اعتبارها ضمن الأسفار المتنازع عليها. يبقى قال لك كل هذه الأسفار هو بيقسمها أسفار مقبولة، أسفار مرفوضة، أسفار متنازع عليها، لكن كل هذه الأسفار يصح اعتبارها ضمن الأسفار المتنازع عليها، اللي هي أعمال بولس وسفر الراعي ورؤيا بطرس ورسالة برنابا وتعليم الرسل ورؤيا يوحنا وإنجيل العبرانيين، وحط معاهم يوحنا الثانية والثالثة وبطرس الثانية ويعقوب ويهوذا وسفر الرؤيا. كل دي أسفار متنازع عليها. يبقى احنا النهاردة اتعلمنا ان كان في الكنايس رسالة كليمندس الروماني معترف بصحتها وتقرأ في الكنايس زمان وإلى زمن يوسابيوس القيصري، وإن من الأسفار المتنازع عليها المشكوك في صحتها رسالتي يوحنا الثانية والثالثة وسفر الرؤيا مشكوك في صحتها، وإن القانون عند يوسابيوس القيصري 22 سفر أو 21 سفر لو حذفنا سفر الرؤيا، وبيقول إن الأسفار المعترف بصحتها الأناجيل الأربعة وأعمال الرسل ورسائل بولس ال14 وبطرس الأولى ويوحنا الأولى، وبيقول ممكن نقبل رؤيا يوحنا لو كان ذلك مناسبا، والأسفار المتنازع عليها بطرس الثانية ويوحنا الثانية والثالثة ويعقوب ويهوذا والرؤيا، ونحط معاهم أعمال بولس وسفر الراعي ورؤيا بطرس ورسالة برنابا والديداخي اللي هو أعمال تعليم الرسل، وفي الآخر عندنا رؤيا يوحنا ممكن يكون ضمن الأسفار المتنازع عليها أو المرفوضة، وإنجيل اسمه إنجيل العبرانيين. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. إن شاء الله في الفيديو قادم هنقرأ أقوال أوريجانوس اللي ذكرها يوسابيوس القيصري، ونشوف القانون بالنسبة لأوريجانوس في العهد القديم والعهد الجديد. النهاردة قرأنا قانون يوسابيوس القيصري لكنه ما ذكرش غير كتابات العهد الجديد. المرة القادمة القانون بالنسبة لأوريجانوس العهد القديم والعهد الجديد. لو كان الفيديو عجبك أتمنى تعمل لايك وشير وسبسكرايب. لو الفيديو ما عجبكش اعمل له ديسلايك، مفيش مشكلة. اتمنى ان انت تساهم في نشر الفيديو ما بين المهتمين بدراسة الكتاب المقدس ونقد الكتاب المقدس والحوار الاسلامي المسيحي. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.